تزيدش تضرب، ما تزيدش تضرب قلنا، فهمت؟ ندرز لك على وجهك. ايش لا بالك تريبونديك الكلب؟ لا كلب خويا، كلب خويا. ايش ما انتكش تبروفوكيني على بالك؟ انا بيع بعيد راه. لازم نعاود ندير لك ما درت لك شيء. لازم تتقبل الوضع باللي راك كافي يعطيك الامور، فاهم؟ يخاف ندير لك ما درت لك على بالك. اني قلت لك وما انت ما نقدرش ماكش تريبوندي. انا ريبوندي لك بكل برودة اخويا، نحرش بيك انا، نتمسخر بيك انا ماشي ريبوندي لك. والله راني نبيع وقابضني الفيدا اللي نجوز بك الوقت، حسبت لك اني قاعد لكم كنا غاية نبيعو جا هذا البز هذا. العب بعيد راه واش شي حلوة ولا شي. اروح عمرت شو الحليب تاعك خوب، شوف عمرت شو اللي قنحطو الدراهم والبيستولي تسالم. عمر الحليب تاعك نروحو باه كي شغل نبيعو، انت بيع زوج حبات ولا ثلاثة ووخر خليني انا معاهم باه نشوفو اللي يتفاهمو عليك ولا عكس. شتو هذاك سالم كان جاي يعسك ما تشافك رحت ولا او مولي شتو. راهي فيريفي اسكو راني معاك ولا لا؟ بدا جوكر ليا وجهك صاحبي، دا ليا وجهك. قدام بحكي الكلبة تنتسب شو نقول لك. الكلبو التدريري. ايوه. شو الحوار؟ السلام عليكم. قلت انت كلب وانا دراري. لا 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 يا صاحبي فوتوا يا ودي ريح. شوف ما تقول لي ضربتك وحقرتني. فوتوا يا صاحبي، يا صاحبي اسمعني. يبدا يتمرغ لي في القوميات ولا اسمعني في حاجة برك، حاجة صغيرة برك يا خويا، ما لقي ما تعرف دير لي وجه ليا برك خويا، ما تحكيش معاه، ما تحكيش معاه، خليه بزاف خويا. معليش خليه يهضر اخويا، معليش انت كون كبير عليه ما تهضرش وصاي. يسكت علينا انت ودي. يا انا نسقو في الداب باش يهضر. ودي اسكت اسكت يا صاحبي، مش هكا. انت تبروفوكي فيه هو يبروفوكي فيه، تلاقيتو راكم كيف كيف في زوج. لا عادش تفرق. كي هو تما لو كان عنده في الدراري غير هكا. يا ودي والله قسم بالله راه يتقاتلوا هذو. يا ودي يا ودي اسمع، معليش قلقك اخويا، ها معليش خليه من بعد اخويا اخطفه ودير به سان يا خويا، دير به بقاله يا ودي نخطف نطيشو في بلايصه حق ربي غير البارح ما يلقاش. يا ودي هذا مشي نطهر هذايا. حق ربي غير نكري بابور ونمشي به ونطيشو ونجي خارج. ولا باغي تدير البلاد ولا كيف؟ حق ربي غير يدخل من بعد كانوا راجل برك. اي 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 هذا تعرفوه هذا؟ شكون؟ هذا اللي كان هنايا. والله ما نعرفه، اول مرة نشوفه. قاعد يبروفوكي من الساعة يبروفوكي، انا بغيت كاع ندنا من جهته ولا. اي معليش تي واش راح دير اصاحبي، كاين عبادك ما كان تفوت وصاي. اش بغيت دير؟ هذيك هي. جوكر. باينك السيبله باه تنخطفها، قال لك نديرها في بابور ومن بعد بيه، بصح علاش تبين له ما تبينلوش، ما تقولوش بلي راه باه تنخطف. لازم لي حماره. راك شايف انا ما نحملش الدراري الصغار، راك شايف يحب طايح شيكور، وقت تعرف احنا ما نحبوش اللي يتشوكروا، مربينا على العز والكرامة يا اخو. كاينه كاينه سما مربينا على العز والكرامة، راك شايف. وعندنا expérience في هذا ال milieu تانيك، ما راناش جدد فيه، راك شايف. ايا bon ما قلنا والو، كنا نسايسو كما يقولوا، راك تعرف. صبرتو بعثوا لي message قالوا لي روح. اصبر تشوف. بعث لي position قال لي روح جريت ما كش ما عنده. دير ceinture. شو بعد شو دقيقة يا رمانو، بعد شو دقيقة. حد الان رانا نهضر معاك، تخلينيش نحطك هنا ونذبحك، فهمت ولا ما فهمتش؟ نهضر معاك جاوبني. ما راكش خايف على حياتك خويا، راني نهضر معاك sérieux، خير من نذبحك هنا. ما كاين. فهمت ولا ما فهمتش؟ يا صحابي خطفوا واحد كان عنده problème البارح. قول لي سلاح وراك تجيب. اسمح لي ما تعيطش. انا نوقف برك ما نهضرش. واه وبالك تكون تعرفوا ولا كيف عارف. ما تجبدش اسمي هنا، ما تجبدش هنا. ها. ايه خيرات ربي بعد. هولا السلام عليكم. السلام. تشفاله هذا إرمانو، تشفاله؟ وين شفالو. شفاله. روح شو معايا شاقور، روح شو معايا شاقور. روح معايا. سموس ماشي شاقور. هذا حسين، هذا تعرفو. ما نعرفوش. لا ماشي من لوزيطاس. لا ماشي من لوزيطاس normalement. هذا عنده équipe راه يدير المشاكل للغاشي في المدينة، vrai toxique. équipe تاعهم complet toxique، ماشي معناتها toxique. البارح هذا وجمعته بغاو يخطفوني عند تاع البقر، هيا ما طاقوش يخطفوني، عندي صحابي شغل ضربوهم بالموس. صح. ايوا قاعد يتبلى فينا، ايا دروك راهم خطفوا. هذا هو المشكل. ماشي مشكل، au contraire. راني نقول لك ماهوش gang هذاك، ماهوش gang. راني نقول لك ماهوش gang هذاك. منين راك تجيب السلاح؟ منين راك تجيب السلاح؟ راني نقول لك. répondez. اهدر. راني قلت لك ماشي. اصبر يا رمانو، اصبر في جبهتك. منين راك تجيب السلاح؟ اصبر يا رمانو دقيقة برك. اسمع، إذا نتوما شوية زعاطة دوروا في المدينة وتشرو les pistoles، حنا ما راناش شوية زعاطة، فهمت؟ إذا نتوما دراري راكم دايرين الواعرة، ملا غير ما كان لا تجي تلعبها لنا زعما عارف وقاعدين نهضر معاك، السلاح اللي عندكم ماشي تاع لي كان، تسمى هضر قبل ما نحطك ونذبحك كيما العين. اصبر بقى، اصبر. انت السلاح عند من لقيته؟ السلاح وين لقيته؟ السلاح ديته من عند صاحبك العرة اللي كيما انت. ايا روح خطف صاحبي يقول له السلاح من جبته. ايه راني نهضر معاك انت هنا، انت اللي راك مخطوف وانت اللي راح تموت دوك شوية، فهمت؟ الا ما هدرتش قسما بربي الا ذبحتك. معليش normal، انا قلت لك المعلومة اللي عندي، فاهمني؟ معليش ماكش خايف على حياتك انت. انا قلت لك المعلومة اللي عندي، هذه معلومة خاطئه، خش انا عندي les preuves اللي معلومتك خاطئه. شوف حاجتك، تحب تصدق المعلومة، تحب ما تصدقش، هذه هي. عنده والو هذا واش عندك انت؟ والله خايف على حياتك واش معمر؟ اسمع، اروح. اصبر ما تقتلوش. ماكش خايف على. اسمعوا. لا ما يقدرش ندير له. oui. تاخذوا رايي. oui. تلقوه سيو تبعوه وعرفوا وين راه يروح، مع من راه يدور وكذا. خير على بالنا مع من راه يروح، مع من راه يدور. المشكلة راه ماهمش gang، هذا civil عندهم les pistolets تاع la police. فهمتي في مرة؟ فهمتك. هادو البارح مين بغاو يخطفوني ب pistolet تاع la police. شفتوا لامر باشا درك هذا منين جابو؟ مش عنده باينة كيف؟ في الارض راه في المالا، lockpick الاحمر. lockpick احمر. فهمني. شو راك تهدد ولا كيفاه؟ مين نسقسيك؟ راك تهدد؟ ما تخافش على حياته هذاك، تسمع؟ راه يهدد، قال لك راجل. إرمانو اصبر شي دقيقة، مين نسقسيك؟ ال lockpick الاحمر من جبته؟ كيفاه من جبته؟ ال lockpick الاحمر من جبته؟ اشريه باينة. عند من شريته؟ نشريه. على من شريته؟ تباعوا في المدينة. ما يتباعوش في المدينة، على من شريته؟ انت ما تعرفش برك من بلاصيته. على من شريته؟ انا راني نخبر فيك. ماني قلت لك انت ما تعرفش وين تباعوا برك. هذا شوف انت ما راكش gang، انت راك مواطن عادي، اللي معناتها شريته من بلاصة ما عندكش ال droit باه تشريه، ما عندكش الحق باه تشريه، اللي معناتها دروك عندي الحق باه نذبحك نقطع لك راسك دروك. عندك جوج صوالح، يا تجاوب من عند من شريته يا تنذبح. المقبرة شاريه. عند من شريته؟ شاريه من الاخر، كاين بلايص في المدينة تشري منهم عفسه. وريهم لنا في ال GPS بلايص، وريهم لنا في ال GPS. جيب لها G-Classe، جيب لها G-Classe ارمان. نحي لي كلبشه باش نقدر نوري لك. ريح ما تكسرش راسك. دوك يجي ناحية نجيب لك طوموبيل تركب وتوري لي في طوموبيل GPS exact. دوك نبحثوا هذاك لولي ارمانو هذا مواطن عادي ممنوع عليه يكون عنده هاد الصوالح. على les pistolets تاع ال pistolet تاع la police محسوب مسموع. شكون ال pistolet تاع la police مسموع؟ شكون قال لك المعلومة ممنوع مواطن عادي عنده لوق؟ خويا قلت لك هذه خطره، انت civil، اذا انت civil حنا ما تطيحش. اصبر هذا ينذبح، هذا ما يطيحش بد بزاف. صح déjà نقول لك عفسه، شحال راكم انتم في جماعتكم؟ بزاف جماعة، اسمع جماعة نعرفهم اكثر من ما يعرفهم هو، ما تخافش. خلاص عيط لهم يجوا يدوك، عيط لهم. ما كاش قال لك كرم هنا كرم متنا، زعما البارح متنا احنا ارمانو، البارح متنا، البارح متنا بزاف. راك تشوف راني قدامك حي، ها ماشي سلاحاتكم راه معنا، ماشي سلاحاتكم اللي راه معنا. ونزيدك واحدة اخرى، ونزيدك واحدة اخرى. اصبرني سلاحاتنا ما عندكم ندور بالماصه كي طلابين. اخزر فيا مليح، تشوف في وجهي، تشوف في وجهي. عقلتني ضروك ولا ما عقلتنيش؟ ما عقلتكش. لا ما عقلتنيش. عندك la mémoire تاع حوته انت. ايوا بالك كي كنت نعرفك كنت لابس bonnet كي نقولش الهضرة هذيك، mais لا دوكا تبينت وجهك الحقيقي، فهمني؟ درنا شوية ارمانو، درنا شوية، درنا شوية، دير شوية، درنا شوية، هذا ما خليش يشاهد. درنا لا حبس. شوف انت ماكش خايف على حياتك، باين نقولها لك من التالي. خايف على حياتك وهضرتك ما تدوش بليك خايف على حياتك. وحنا معانا اللي ما يخافش على حياته، عم بالك نديروا له ولا ما على بالكش؟ اسمع نقول لك عفسه، ما تخافش على حياتي، نعطيك les infos، فهمني؟ واش من info عطيت لنا؟ واش من info؟ قلت لك ما راك تجيبو، قلت لك عند les gangs. اي نحيلو عيو كاع اللي كيفتحهم complet كيما كيف complet كيما هكا. درنا تشوف كيما يلا هذه اللي كيفتحهم complet كيما هكا، هذا هو المشكل تاعهم. تعرف شكارتين ولا ما تعرفش؟ نحيلو راسك، نحيلو راسك. قدمنا تعرف شكارتين ولا ما تعرفش؟ شكارتين ولا ما تعرفش؟ دي جاي civil، جاي قنبر بين الليل. هذا normalement نشعلو فيه النار، هذا جاب لي ربي لك نشعلو فيه النار. c'est bon c'est bon، هاهم لك الكارتين. c'est bon c'est bon، خلي هذا normalement نشعلو فيه النار. عندك jerrycan تاع l'essence؟ انت على كل حال حتنسى هادو زوج كلمات، حتنساها parce que حتموت déjà راك مت. لا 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 نحرقوه، نحرقوه هذا، نحرقوه هذا. بعد شو بادر ماما بعد غادي ينحرق هذا. هاي دقيتها راه غادي ينحرق المقبرة direct هذا. لا ديتو ما تذوب، ديو ما تذوب الذهب. ارمو في البحر normal. لا ديو ما يذوب الذهب، ديتو ما يذوب. نذوبوه ونبيعوه بالجملة. راك عارف اش دير له ثما يا رمان؟ على بالي بعد شوف لين نربطو يدو باش نطلعو.